السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. كما رانا نشوفوا اليوم رايحين ندخلوا مع بعض المطبخ سمية 16 اللي راهي رايحة تحضر لنا فيه التريدة تاع ناس الشرق. كما رانا نشوفوا مع بعض طريقة التحضير، تريدة معروفة عند الناس الشرق لكن الناس العاصمة ثاني يطيبوها بزاف. كما على بالنا يعني الجزائر غنية بأطباقها التقليدية. كما رانا نشوفوا كانت طلبت راي ناس الشرق est-ce que جابتها ولا لا لا. نشوفوا مع بعض طاولة التقديم. طبق راه يبان يشهي، شهيناكم في الجنة ان شاء الله. ناس الشرق اعطونا رايكم في التعليقات، est-ce que سمية جابت الطبق ولا لا لا. انا من عندي نقول لك اليوم كنتي شاف بأتم معنى الكلمة، يعني كي يشوفوا الطبق تحسي بانه لمسه تاع الشاف اللي طيبوه ما شاء الله، ربي يحفظك. وبهذا نكون كملت الفيديو تاع اليوم، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.